اهلا بيكم حبايبي، فيديو جديد. ازيكم عاملين ايه؟ اتمنى يا رب تكونوا بخير. النهارده معانا فيديو جديد، هنعمل البطايه الحلوه دي بالرز في الكيس الحراري، ومعاها كمان الملوخيه بالطشه الخطيره اللي انتوا شايفينها دي. هنمشي مع بعض خطوه بخطوه، اتمنى تكملي الفيديو للنهايه عشان تعرفي عملناها ازاي. يلا بينا على طول على الطريقه. اول حاجه هعملها، جبت البطايه غسلتها كويس وحطيتها في محلول النقع، ميه وملح وخل ودقيق وشويه من الجنزبيل عشان تديها ريحه حلوه كده، ونقعتها فيها حوالي ساعتين او 3 ساعات. البط بيختلف عن الفراخ بننقعها نص ساعه ونشيلها على طول، لكن البط بسيبها شويه في محلول النقع عشان لو في اي زفاره في البط بشيلها بالشكل ده. بعد كده صفيتها من الميه، وعندي منديل زي ما انتوا شفتوا كده، نضفت البطايه كمان من جوه عشان لو في اي رواسب من الدم موجوده او حاجه اتاكد انها نظيفه تماما. كتير ما بيحبش ياكل البط، بيحس بيه ريحه زفاره فيه، فعشان كده طبعا احنا بنتاكد انها بقت نظيفه تماما عشان خاطر تبقى ريحتها حلوه، وكمان التتبيله اللي احنا هنعملها لها هتخلي طعم كمان البط حلو. تعالوا بقى نعمل التتبيله. جبت عندي اول حاجه بصلايه كبيره، هجيب كمان عندي قرن فلفل رومي هقطعه بالشكل ده، عندي كمان طماطم، هحط كمان عندي جزر، حوالي كده جزرتين كده هنحطهم معاها. كمان هحط عندي شويه من الكزبره الخضراء، كمان هحط عندي بشر ليمون، وعندي كمان معلقتين كده كبار من الزبادي، شوية زيت يعني ربع فنجان كده من الزيت، هحط الملح، كمان هحط عندي فلفل اسود، عندي كمان حوالي معلقة كبيرة من الصويا صوص، كمان هحط معلقة كبيرة من دبس الرمان، ولو مش متوفر دبس الرمان تقدري تحطي معلقة عسل، خل تفاح، ولو مش متوفر ممكن الخل الابيض. بهارات كلها مشكلة على بعضها، هتحطي بقى كزبرة ناشفة، على بابريكا، على كمون، على جنزبيل، كل ده حطيته على بعضه وقلبته بالشكل ده. عندي كمان هنا زعتر وروزماري، وكمان عندي زر الورد. كل الحاجات دي قلبتها برضو وحطيتها كلها مع بعضها. تخيلي بقى التتبيلة دي على البط، وشمي بقى ريحة التتبيلة وطعم البط يبقى عامل ازاي بعد التتبيلة دي. هبدأ ان انا اضرب لحد ما افرم كل المكونات دي مع بعضها كويس. خلاص بصوا شكلها بالشكل ده. ننزلها بقى في البولة عشان اعرف بس احطها على البطة. ننزل كل الحاجات دي مع بعضها كده، نقلب. خلاص كله امتزج مع بعض، وجبت بقى عندي البطاية وبدأت احط عليها التتبيلة. دخلي بقى في كل حتة، اكدي كده ان البطة وصل لها التتبيلة في كل جزء من اجزاء البطة. من الظهر جوه في البطن. طبعا كل ما التتبيلة بتبقى حلوة على البطة، كل ما بتشرب البطة من التتبيلة.
وطبعا احنا هنسيب التتبيلة دي على البطة. يعني انا سبتها ليلة، يعني انا كنت هشتغل فيها تاني يوم فسبتها، عملتها من بالليل واشتغلت فيها تاني يوم. لكن لو مش متوفر عندك الوقت، اقل حاجة من 4 ساعات ل6 ساعات، عشان البطة كده تشرب من التتبيلة كويس جدا. هغطيها بالبلاستيك راب وهحطها في التلاجة عشان بس مفيش حاجة تقع عليها او حاجة. خلاص غطيناها بالشكل ده. تعالوا بقى تاني يوم عملت عندي الخلطة اللي انا هدخلها او احشيها، واحنا هنعملها بالرز. تقدري تعمليها بالفريك لو حابة، وهعرفك برضو ازاي تعمليها. حطيتي عندي هنا في طاسة على النار يعني معلقتين كبار كده من السمنة البلدي، وبعدين حطيت عندي شوية زيت. عندي بصلاية كبيرة مفرومة ناعم. شوحي البصلة لحد ما تاخد معاكي اللون الذهبي، ما تديهاش لون غامق عشان ما تمررش معاكي كده. خلاص اهوت. بعد كده هجيب عندي مكعب من المرقة. بعد كده هحط عندي شوية ملح صغيرين عشان خاطر المكعب يبقى فيه ملح. هحط كمان شوية من الفلفل الاسود. عندي كمان كزبرة ناشفة، كمان شوية من الكاري بيدي لون حلو قوي للرز. كمان عندي شوية من البابريكا. هحط كمان شوية من البهارات المشكلة او ال7 بهارات. هقلب كل دوت مع بعضه، وهبدأ اشوح كده البصلة مع البهارات. خلاص بعد كده هبدأ انزل عندي بيه حوالي كوبايتين من الرز المصري مغسولين مصفين كويس، وهقلب بقى الرز مع البصل. اديله بقى تقليبه حلوه كده عشان تتاكدي ان كل الرز اتغلف بيه البصل والبهارات. بعد كده هنزل عندي بيه الميه. انا بحط انا حطيت الاول ده، بصوا بقى التكه دي، حطيت عندي معلقتين من القشطه، دول كانوا موجودين عندي. لو مش متوفر قشطه ممكن تحطي زبادي. دي بقى عارفين بتخلي الرز بقى بيبقى عامل زي الرز المعمر، بتدي طعم حلو قوي قوي للرز. جربيها بقى الحته دي كده وقولي لي رايك ايه. بعد كده هنحط عندي الميه. ما بكترش طبعا الميه، هي مجرد بس ان انا بغطي الوش بتاع الرز بالميه، علشان خاطر انا مش عايزه الرز يستوي كتير. انا عايزه بس مجرد ان الرز يبقى نص تسويه، لانه هيكمل تسويته بعد كده في البط. خلاص شوحته بقى كله بالشكل دوت. قلبي كمان. اخر حاجه هحط شويه من البقدونس، وهبدا اقلب كله برضو مع بعض. نفس الخطوات دي تقدري تعمليها مع الفريك، نفس الخطوات بالظبط، ولكن الفرق بس ان احنا بننقع الفريك. طبعا بننقي الفريك كويس عشان ما يبقاش فيه اي طوبة او زلطة او اي حاجة، وبننقعه بس نص ساعة كده، وبعدين بنعمله نفس الخطوات زي الرز بالظبط. خلاص انا جبت بقى عندي البطاية اهو، وطبعا شلت منها البلاستيك، وهبدأ ان انا اعبي البطة بالرز. دخلي بقى كل الرز جوه في البطة. خلاص بعد ما دخلتها بالشكل ده، انا حاولت طبعا ان انا ادخل الرجلين، وهي فعلا دخلت وهي وخلاص دخلت الرجلين في عشان بس منظر البطه تفضل بيه نفس الشكل، يعني ما نسيبش رجلين البطه بره كده فيبقى شكلها مش ظريف. فانا دخلتها كده في الجزء اللي تحت، ولكن بعد ما نقلتها هنقلها اهو في الصينيه اهو بالشكل ده. حسيت ان الرجلين طلعت بره تاني، يعني هي كمان اهو بعد شويه الاقيها خرجت بره. فهبدا ان انا افكر بقى ان انا اربطها احسن، عشان اتاكد بس كده ان البطه خلاص رجليها ملمومه. فجبت عندي بقى اي حبل كده او اي دباره عندك، واربطي بيها رجلين البطه. طبعا عشان خاطر بس شكلها يكون حلو في التقديم، يعني يفضل انه ما ينفعش ان البطه تبقى متقدمه رجليها كده مفتوحه، ما بتبقاش ظريفه. هقفل عليها كويس اهو بالدباره. خلاص اهو بالشكل ده.
تعالوا بقى نعمل الكفر اللي هنغطي بيه البطه، اللي هتدينا بقى اللون الخطير اللي انتوا شفتوه في بدايه الفيديو. حطيت عندي معلقتين من الزبده سيحتهم كده، وعندي كمان معلقتين من الصلصه. هقلب بقى الزبده كده كويس مع الصلصه. نجيب بقى البطايه بتاعتنا، وهبدا ان انا احط الزبده على الصلصه دي على البطايه. غلفي البطه كده بكل الزبده مع الصلصه. يعني يا جماعه الشكل النهائي للبطه برضو دي بتبقى في العزومات بتبقى شكلها حلو جدا. فالخطوه دي اعمليها. احنا ما بنكتفيش بس ان احنا نحطها تحت الشوايه وخلاص، لا احنا بنحط الزبده على الصوص عشان تديها بقى لمعه كده وتديها لون يبقى حلو جدا في التقديم في الاخر. هقلبها برضو من ناحيتين الاتنين. خلاص تعالوا بقى نجيب الكيس الحراري. الكيس الحراري ده بيتباع، هو بيتباع علبة على بعضها، بيبقى فيها حوالي 3 اكياس. هما طبعا في اكياس كبيرة وفي اكياس صغيرة. الاكياس الصغيرة بتبقى 5 والاكياس الكبيرة بيبقوا 3. فانتي طبعا لو انتي بتعملي البطة او ديك رومي وكده فبتختاري الكيس الحراري بيبقى فيه 3 اللي هو بيبقى حجمه بيبقى كبير، لكن اللي هما ال5 دول بتنفع للفراخ. فانا هنا طبعا خدت الكيس الحراري الكبير وبيبقى جاي معاه قفل كمان مخصوص ليه. دخلت البطايه في الكيس الحراري. هرجع بقى اجيب تاني بس الصلصه والزبده كده، عشان طبعا لو كان الكيس مسح شويه من الخليط اللي على دهنته على البطه. هجيب بقى التتبيله الحلوه دي. طبعا انا التتبيله دي مش هستغنى عنها، هحطها في البوله كده وهنزلها في الكيس كمان كده على وش البطه، بقى تخلي البطه كمان تشرب من التتبيله كمان وهي بتستوي. اهو بصوا، وزعي كده التتبيله. هجيب بقى عندي كمان شويه من الميه، يعني كوبايه ميه كده، عشان البطه كمان يعني ما تنشفش معايا، وهحطها في الفرن. طبعا انا بحطها في الفرن لكل ده القفل، بقولك ده القفل اللي بيجي معاه لكل كيلو بطه. الكيلو بياخد حوالي نص ساعه، يعني دي مثلا لو 3 كيلو بتحطيها حوالي من ساعه ونص لساعتين، وتحسبي بقى على هذا الاساس. وطبعا خرمتها بالشوكه السكينه عشان خاطر بس الهواء، وهنعملها على درجه حراره 200. تعالوا بقى نعمل. عندي شويه ملوخيه. جبت عندي طاسه حطيت فيها مكعبين من الزبده، حطيت مكعب من المرقه، شويه ملح صغيرين، شويه من الكزبره الناشفه، نحط شويه كزبره ناشفه كده حلوين. وبعدين هحط عندي كمان شويه من البابريكا تدي طعم حلو قوي برضو للملوخيه، وكمان شويه من الفلفل الاسود. نقلب كل ده مع بعضه. هنزل عندي بيه حوالي 4 أو 5 فصوص من الثوم. نشوح كده الثوم، خلي بالك ما ياخدش لون خالص وعشان ما يمرش. طبعا في الوقت ده انا حاطه الملوخيه في شويه شوربه كده على النار عشان بس الملوخيه تفك، لانها كانت متفرزه عندي. ما بكترش برضو في كميه الشوربه، حاجه بسيطه خالص. اول ما الشوربه تغلي بحط الملوخيه. خلاص بحط بقى عندي الملوخيه خلاص غليت اهو. بنزل عندي بيه التومه بقى كده، وشمي بقى احلى طشه ملوخيه. نقلب. اهم حاجه ما تكتريش في الشوربه تكون سخنه، وما تكتريش في الكميه بتاعتها علشان ما تلاقيش الملوخيه خفت معاكي كده وبقت خفيفه. احنا عايزين يكون ليها عرق كده حلو. بعمل بالمغرفه كده علشان خاطر تفكك لي الملوخيه وتبقى حلوه كده قوامها مظبوط. عندي هنا خلاص ادي البطه بتاعتنا بعد ما طلعناها من الفرن. زي ما قلت لك قعدت حوالي ساعتين عشان ما شاء الله حجمها كان كبير. وادي كمان عندي الملوخيه اللي احنا طلعناها عملناها معاها. وصفه سهله جدا وبسيطه، اتمنى تجربيها وتقولي رايك ايه، واشوفكم في فيديوهات تانية ان شاء الله على خير. باي باي.